اخوة السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديالنا في الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم الاخوان، اليوم الفيديو على الكناري. الاخت اللي سولتني على الكناري بشحال كدير الانثى. الوقيته دابا ديال الخدمه، يعني تقدر تجبر نتوى خدامه، تقدر تجبر نتوى ما خداماش. الاغلبيه اللي يكونوا نتاوي خدامين كيخليوهم ما كيخرجوهمش نهائيا. يقدر يخرج لك نتوى اللي كتعطيه جوج بيضات، ولا كتعطيه البيض خاوي، ولا كتعطيه البيض ما مخصبش عاوتاني، ولا كتعطيه ولا كتقتلو الفروخه. وقليل في كتجبر واحد كيكون محتاج وكيخرج الكوبل ولا كيخرج الانثى. المهم كيخرج داكشي اللي عنده ناقص شويه، كيعطيه الانثى شويه ناقص واللي كيخرج. المهم الثمن كيبقى في الوقيته ديال الفتره ديال الانتاج دابا كيبقى من 200 درهم حتى ل 250 درهم على حسب الراسه. والبلدي كيكون البلدي راه معروف 180 درهم 200 درهم. كاينه اللي الا كانت مدريسيه مدريسياتي على طائر الحسون كتحني طائر الحسون باش يخصبها، هذيك كتجبرها ب 25 300 درهم بلديه. المهم داكشي الثالث شي نهار ان شاء الله نديرو فيديو عليه ونتعمقوا فيه مزيان. دابا غنوريكم العدد البيض اللي وصلوا للكناري عندي، وغادي نحطوا لهم البيض باش يحضنوا عليه ان شاء الله. والانثى اللي مريضه بالكبد راه ضربت لها واحد الدوش، غنوريها لكم دابا. خليكم معنا ان شاء الله، وكنتمنى الفيديو يعجبكم وكملوا حتى الاخر. متبقاوش دوزوا الفيديو بزاف وما تنساوناش لايك، راه نتوما بقيتو كتنساونا بارطاج والو. شنو نقول لكم، التفاعل بدا كيطيح. يلا الاخوان حفزونا معكم، وتحياتي لكم كبيره. انتي واخوتي ها هي ضربت لها واحد الدوش في الزكشه مزيان. ها هي خل التفاح، الماء بالخل ديال التفاح. ها هي نتيوا راه بدات كتنشف، راه كنشفاز كاع على هكا. ها هي غادا، هذا هو الدوش المزيون الاخوان. فزك الطير مزيان وخليه ينشف ويرتاح مع راسو. ها هو تماك. نقول لكم الاخوان ديالي، اي طائر خرجتيه سوا يتشمش سوا دوشلو على برا اولا تنقيلو على برا وتخليه دائما جلس حداه، ما تفارقش معاه نهائيا. راه اي لحظه تقدر تغفلك حرامه ولا الساف، كل واحد شنو كيقول له في المدينه ديالو. انا ناخذ لكم التصويره ديالو باش تعرفوه. راه في اي لحظه يقدر يشمت كيدير لك الطير، ولا يقتلو لك، ولا يعيبو لك من فمو، ولا يهرس له الجناح. انا هذه وقعت لي ووقعت للصديق ديالي عاوتاني، وكانت كتوقع لنا في الصياده. يعني شنو نقول لكم، راه كارثه كحله وصافي. يكون عندك الطير شاريه بزباله فلوس، ولا يكون عندك عزيز ولا باغي تخدم به. المهم كيجي لك على الطير مزيون وكيعطيك ضربه كيخليك يابس، ولا كيجي لك يدير لك شي حاجه اللي عزيزه عليك. وواحد البلان نعطيه لكم باش تبقاو ديروه له ان شاء الله، باش الا ما قدرتوش تجلسوا حدا الطير. السيدي اللي مدور، هذاك اللي كيكرافيو فيه، هذاك على ديك الجهه اللي كتضرب فيها الشمس كتبقى تضوي وتلعب، هذاك حطوه فوق القفز. هذيك الجهه اللي كتضوي حطوها فوق القفز، تشوف الشمس. حيت الشمس ملي كتضرب في داك السيدي كيطلق داك الاشعه ديالو، كيخسر النظره ديال الطير ديال داك الحرام، ما كيخليهش يشوف مزيان وكيأثر له على العين ديالو. يعني داك الطير ديالك كيبقى في امان، ما غاديش يقيسو نهائيا. وانا النصيحه ديالي، جلس حدا الطير ديالك، شمشو قابلو ساعه ولا نص ساعه على حسب الشمس واش قاصحه ولا لا، ودخلوه بحالو. الميساج وصل. تلاحظوا معايا الاخوان، نتيوا هي كانت ناعسه في العش. هاد البيضه هادي اللي عندها الحطاطه، هادي حطاطه، غادي نحيدوها لا ونطيوها البيض ديالها. العدد البيض اللي وصلاتو 3 ديال البيضات. هذا هو البيض ديالها انا جامعو له. دابا غادي نحط لها البيضات ديالها. ندير البيضه الاولى،
هذه الثانية، هذه الثالثة. ها هما 3 البيضات ديال الاخوان هما حطيناهم لها. اليوم 20 في الشهر اخوتي، يعني غتوصل 25 ولا 26 غادي نطلعوا على البيض ديالنا غنشوفوا واش مخصب ولا لا. المهم الذكر كنشوفوا كيوكل الانثى، كنشوفوا كيدخل عندها العوش كيتجاوب معها، وما بقاش داك العراك بيناتهم الاخوان، داك الدباز اللي كان ما بقاش نهائيا. والحمد لله داكشي اللي بغينا. غنشوفوا دوز واحد السيه ان شاء الله وغنشوفوا البيض واش ملقح ولا لا. هي متيوه داخله باش تحضن في العش ديالها. وهنا الاخوان كاين الكوبل الثاني، الذكر ها هو، بسم الله. انتيوا هي حاضنه، حتى هي حبساتها الاخوان في 3 ديال البيضات. هذه حطاطا اللي عندها، حبسات في 3. دابا ندخلوا لها حتى هي البيض ديالها باش تحضن عليه. البيض ديالها هو فين حطوا لها، غنهزوه دابا وغادي نطيوه لها. هما 2 بيضات الاخوان هما هزوه لها، نحطوهم لها دابا. يد كتصور ويد كتحط الاخوان، غير سمحوا لنا على التصوير العشوائي. نزيدوها بيضه ديال الثالثه. يا هما اخوتي 3 ديال البيضات ديالها. هذه انثى عندنا فيها المشكل، 2 المرات كتعطينا البيض غير مخصب. ودابا ان شاء الله نزيدو نشوفوا واش هاد البيض هذا تعطيه مخصب ولا لا. ان شاء الله ما يكون على خير وبالتوفيق للجميع. والانثى الثانيه الاخوان راه بدات كترتاح من مرض الكبد، ان شاء الله غير غتصفى مزيان من مرض الكبد، وغادي حتى هي نعطيوها هاد الذكر هذا الاورانج باش يلقحها. ان شاء الله ما يكون على خير وبالتوفيق للجميع. تحياتي لكم والسلام عليكم الاخوان.